السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير للجميع. كنتمنى يكون الجميع بخير وعلى خير. في الحلقة السابقة طرقت لكم يعني لواحد الضمانة اللي هي مهمة، اللي هي دوماج كوليزيون، او بالعربية كتسمى ضمانة الاصطدام، وهي يعني ضمانة اللي كتعوض واحد الضمانة مهمة اخرى واللي كتسمى لا تيرس. هي اللي كتخول يعني المؤمن له انه يتعوض في جميع الاضرار اللي تقد تلحق يعني بالسياره ديالو، بما فيها يعني حتى لي زاكسيدون فورتوي. اكسيدون فورتوي شنو هي لما تيوقع يعني المؤمن له حادثه بوحدو، يعني يا تقلبت به مثلا في الطريق الله يسر، او دخل يعني في شجره، ولا ضربها له شي واحد بشي حجره مثلا، ولا طاحت عليها شي حاجه من الفوق، ولا يعني خدوش يعني في البيبان ديالها، ولا في الكابو، ولا في بابريز الا تهرس مثلا، ولا شي بنو مثلا الا تفرقع، ولا يعني عدد ديال الامور اللي تقد توقع يعني للسياره، عدد ديال الاضرار. وماشي بالضروره على انه تكون اكسيدون ويكون يعني ان بي في دو بوليس، يكونوا جوج ديال الاطراف. لا، ماشي مهم. دي علاش تسمات لا تيرس، وهذا الشيء علاش يعني لا بريم ديالها يعني طالعه، يعني القسط ديال التامين ديالها طالع بالنسبه للاقساط، للتامينات الاخرى الاختياريه. الوغ هاد لا تيرس هادي نورمالمون ما كتعطاش لي فيكول كلهم، ولكن لي فيكول جداد اللي تيقل العمر ديالهم على 5 سنوات. قبل كانت 10 سنين لي كومباني كيعطيو يعني هاد الضمانه، كيمنحوها لي فيكول اللي العمر ديالهم 10 سنوات، ولكن دابا ولات غير 5 سنين. هذا هو اللي كاين. كنتمنى على انه يكون يعني الشرح ديال هاد الضمانه هذه يكون في متناول الجميع، وما العلم على انه يعني هاد الضمانه هذه تيكون فيها يعني واحد القسط ديال لو دوماج اللي كيتحملو لو كليون. مثلا كتكون فيها اون فرانشيز ديال 2500 درهم. هذا هو المعمول به في لو مارشي. لا فرانشيز شنو هي بالعربيه خلوص التامين. وسبق لي درت يعني حلقه على هاد الخلوص ديال التامين. يعني الى وقعت اكسيدون مثلا، الحجم ديال الضرر اللي قدر الخبير هو 10000 درهم، في التعويض كتخصم منه داك 2500 درهم اللي دوينا عليها اللي هي لا فرانشيز. دونك في عوض 10000 درهم غادي ياخذ المؤمن له غير 7500 درهم. كنتمنى لكم فطور شهي، والى الحلقه المقبله ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو في لاشين باش توصلوا بكل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. فطور شهي.